طلابنا طلاب الصف الثالث الاعدادي، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معاكم مستر احمد ابراهيم من جديد احييكم من سلسله تشارمينج ان انجلش. طبعا بعتذر لكم على التاخير، اتاخرنا عليكم الفتره اللي فاتت، ده بسبب انشغالنا مع اخواتكم في الصف الاول والثاني الاعدادي. بس بنستكمل مع بعض سلسله تشارمينج. عندنا هنا يونت 11 بعنوان making the right choices. بس طبعا قبل ما نبدا بفكركم دايما ان انتوا تعملوا لنا فولو على الفيسبوك، وتعملوا لنا شير وسبسكرايب، وتعملوا لنا لايك على قناتنا على اليوتيوب. على بركة الله بنبدأ طبعا يونت 11 بعنوان making the right choices. بنبدأ بنشوف أهم الفوكاب اللي عندنا في يونت 11. أول كلمة بتقابلنا كلمة addicted to بمعنى مدمن ليه أو مدمن على. دي بيجي وراها noun يا إما بيجي وراها verb I إن جي. أجي أقول لك مثلا I am addicted to social networking sites، يعني أنا مدمن على مواقع التواصل الاجتماعي. لما اقول لك مثلا I'm addicted to watching TV، يعني انا مدمن على مشاهده التلفزيون، يبقى هنا بيجي وراه noun او verb I ان جي. smoking اللي هو التدخين طبعا، ولما اقول smoke بمعنى يدخن او دخان، يبقى عندي smoking وسموك. كف، كلمه كف يعني يكح او يسعل، والماضي من كف كفت، طبعا جي اتش هنا بتنطق ايه اف. have long disease يعني لديه مرض بالرئه، have long disease. كلمه useful يعني مفيد، وعكسها useless يعني غير مفيد. have an operation يعني يجرى له عمليه جراحيه، دي خاصه بالمريض. ودو ان اوبريشن يعني يقوم بعمليه جراحيه، ودي ما بكون بتكلم على الطبيب او الدكتور اللي عامل العمليه. يبقى هاف ان اوبريشن خاصه بالمريض، ودو ان اوبريشن خاصه بالطبيب. make the right choice يعني يتخذ الاختيار الصحيح، make the right choice. كلمه organ يعني عضو، لما اقول لك مثلا the lung is an organ يعني الرئه ديت عباره عن عضو. do enough revision يعني يراجع مراجعه كافيه، do enough revision. fire fighters اللي هم رجال الاطفاء، fire fighters. كلمة breathe يعني يتنفس، ده verb. ولما اقول press اللي هو التنفس، يبقى نفرق ما بين كلمة breathe وكلمة press. breathe اللي هي في الاي في الاخر معناه يتنفس، وpress اللي هو التنفس. fall asleep يعني يغلبه النعاس، fall asleep. cut into body يعني يقوم بجراحة للجسم، cut into body. belong to يعني ينتمي الى او يخص، belong to. know for sure يعني يعرف بالتأكيد، know for sure. get better يعني يتحسن، get better. عندنا الفيرب repair بمعنى يصلح، طبعا بتساوي fix بتساوي mend بمعنى يصلح. cigarette يعني سيجارة. drugs اللي هي المخدرات او العقاقير، drugs. social networking sites مواقع التواصل الاجتماعي، social networking sites. كلمة physical يعني بدني او جسدي، physical بي اتش نطق ايه اف. psychological، بصوا هنا البي ما بتنطقش اللي في الاول، psychological يعني نفسي. have an addiction يعني لديه ادمان، have an addiction. encourage يعني يشجع، ولما اقول encourage to بيجي وراه الفيرب infinitive بمعنى يشجع ان او يشجع على، يبقى encourage to. suggest يقترح، والماضي منها suggested، ودي بيجي وراه فيرب ing برضو. blame يعني اللوم او يلوم، طبعا blame والماضي منها blamed. care بمعنى يرعى او بتيجي بمعنى رعاية، وطبعا بتيجي كفيرب الماضي منها cared، تمام. يبقى care يعني يرعى او رعاية. interested in يعني مهتم بيه، ودي بيجي وراها يا اما noun يا اما verb I ان جي، interested in. persuade يعني يقنع، والماضي منها persuaded. ولما اقول persuasion اللي هو الاقناع، يبقى تاني persuade يعني يقنع، وpersuasion اللي هو الاقناع. rude يعني وقح، وعكسها polite يعني مهذب. كلمة polite ممكن اقول العكس منها impolite او rude. believe يعتقد او يصدق او يؤمن، والماضي منها believed. instead of يعني بدلا من. die from يعني يموت من او بسبب. on your own يعني بمفردك on your own. on his way home يعني في طريقه للمنزل. بنشوف مع بعض هنا اللانجوج نوتس عندنا. اول حاجه بتقابلنا الفيرب stop معنى يتوقف. لما اقول stop to والانفينيتيف بمعنى يتوقف لعمل شيء، زي ما اقول لك مثلا on my way home I stopped to buy bread. وعندنا stop والفيرب ing بمعنى يتوقف عن فعل الشيء نهائيا او يقلع عنه. you must stop doing bad habits يجب ان تتوقف عن عمل العادات السيئه. عندنا الفيرب regret بمعنى يأسف او يندم، طبعا regret to والانفينيتيف بمعنى يأسف لفعل شيء او قول شيء. اما اجي اقول لك مثلا حسن regretted to tell us about Mona's death، هو حزين او اسف على اخباره بوفاتها. regret والفيرب I ان جي.
بمعنى يندم لفعل شيء، زي ما اقول لك مثلا سامح regretted starting to smoke، يعني هو ندمان على انه بدأ التدخين. الفيرب هيلب بمعنى يساعد، طبعا هنا بيجي وراه الانفينيتيف او تو الانفينيتيف. اقول لك مثلا lungs help us breathe او to breathe، الرئتين بتساعدنا في ان احنا نتنفس، يبقى هنا بيجي وراها الانفينيتيف على طول او تو الانفينيتيف. هيلب ويز بمعنى يساعد فيه وبيجي وراها ناون. اقول لك مثلا I help my mother with her housework، يعني انا بساعد امي في الاعمال المنزليه. spend الفيرب، طبعا الفيرب spend بمعنى لما يجي مع time بمعنى يقضي او يقضي وقت spend time، وبيجي وراه فيرب ing. اقول لك he spent much time reading، يعني هو قضى وقت كتير في القراءه. spend time طبعا فيرب ing. spend money بمعنى ينفق مال، ولما اقول spend money on بمعنى ينفق مال على او في يعني، وبيجي وراه noun. هالة spent a lot of money on clothes، يعني صرفت كتير على الملابس. الفيرب pass بمعنى يجتاز، وsucceed بمعنى ينجح. pass لما اقول he passed his final exam، يعني هو اجتاز الامتحان النهائي بتاعه. succeed بيجي معاها in والفيرب ing او noun. اقول لك مثلا he succeeded in his final exam، يعني هو نجح في اختباره النهائي، يبقى هنا جه وراه noun. واقول لك he succeeded in finding a place to live in، يعني هو نجح في ان هو يجد مكان يعيش فيه، هنا جه وراه فيرب ing. because of يعني بسبب، بيجي وراه noun او فيرب ing. his lungs were damaged because of smoking، يعني الرئتين طبعا دمروا او تلفوا بسبب ايه؟ التدخين، يبقى هنا جه وراه فيرب ing. او اقول لك his lungs were damaged because of a lung disease، بسبب مرض في الرئه، يبقى هنا جه وراها noun. يبقى because of بسبب بيجي وراها noun او فيرب ing. عندنا الفيرب try، طبعا لما اقول try to والانفينيتيف بمعنى يحاول ان. he tried to stop smoking، يعني هو حاول ان هو يتوقف عن التدخين. try وبيجي ورانا او فيرب ing بمعنى يجرب. تمام، لما اقول لك try coffee without sugar، يعني جرب القهوه بدون سكر. it's wonderful. I tried reading that new story، يعني انا جربت اقرا القصه الجديده ديت. تمام، يبقى هنا try to بمعنى يحاول، بيجي وراه الفيرب في الانفينيتيف، وتراي والفيرب ing بمعنى يجرب. طبعا هنا بيقول لي ان الفيرب سلوك وفيل وبيكم ممكن يجي وراهم adjective. طبعا لما اقول فيل ساد يعني يشعر بالحزن، look upset يعني يبدو غاضب او منزعج. become fat يعني يصبح مليء طبعا او سمين. عندنا الفيرب lose والفيرب miss. طبعا هنا كلمة lose بمعنى يفقد شيء او يضيع شيء، لما اقول لك مثلا I lost my pen، يعني انا فقدت القلم بتاعي او ضاع القلم مني. لكن كلمة miss بمعنى يفتقد شخص، تمام كده، او بمعنى يفوت وسيلة من وسائل المواصلات. مثلا لما اقول لك I got up late and missed the bus، يعني انا صحيت متاخر وفاتني الاتوبيس. او اقول لك مثلا I miss my old friends so much، يعني انا بفتقد اصدقائي القدامى كثيرا. يبقى هنا lose بمعنى يضيع او يفقد شيء، وكلمة miss بمعنى يفتقد شخص او يفوته وسيلة المواصلات. عندنا هنا exercise على الفوكاب. choose the correct answer. number 1 you should never be space to people, always talk nicely. طبعا يبقى you should never be rude. سامح has space disease from too much smoking، يبقى lung disease يعني مرض بالرئة. I had a or an space to fix my leg and now I can walk again. طبعا يبقى I have an operation، يعني أنا أجريت لي عملية جراحية. Too much smoking can cause lung and heart. طبعا disease يعني أمراض بالرئة والقلب. It's very bad to smoke a طبعا cigarette in a hospital. A lung is a or an which help you breathe، طبعا بيساعدك في التنفس، يبقى an organ. Some children become طبعا addicted to computer games، يعني مدمنين على ألعاب الكمبيوتر. My brother broke his phone and needs someone to طبعا repair it، يعني يصلحه. Don't drink too much coffee or you will be طبعا addicted to it، هتصبح مدمن عليها. I encouraged my younger brother to work hard، إن هو يعمل بجد. Number 11 if something is space it's to do with your brain. طبعا يبقى هو if something psychological يعني نفسي. طب امال امتى اقول physical؟ طبعا لو قالك to do with your body. we should encourage people to play sports instead طبعا instead of يعني بدلا من looking at their phones. Shady works hard and does good research online. I know طبعا يبقى for sure بالتأكيد he will succeed ان هو هينجح، يبقى for sure يعني بالتأكيد. A lot of people like to use social networking طبعا sites اللي هو وسائل التواصل الاجتماعي social networking sites.
It can be difficult to space all your exams. طبعا يبقى pass all your exams. طب ليه ما اقولش succeed؟ عشان هنا المفروض succeed هيجي معاها in. The mobile phone is very space. It can send emails and take photos. طبعا يبقى the mobile phone is very useful يعني مفيد. If you do something very often، لو بتعمل شيء طبعا عديد يعني بشكل كتير. space starts طبعا يبقى addiction starts اللي هو الادمان طبعا بيبدأ. I always help my grandfather space his work on the farm. طبعا يبقى with his work on the farm. سلمى regrets space too many sweets. يبقى regrets eating يعني بتندم على أكلها الكثير من الحلوى. It can be boring when you space a lot of time on your own. يبقى when you spend a lot of time on your own. Football players should have space fitness. طبعا يبقى physical fitness طبعا لياقة بدنية أو جسمانية. Number 22. علي is space because he has the flu. لأنه عنده influenza يبقى he is coughing بكح. He died space lung disease. عايز أقول مات بسبب مرض في الرئة يبقى died from. When you do something alone then you do it on your طبعا يبقى on your own يعني بمفردك. To remember new words I make notes يعني أنا بدون الملاحظات. يبقى make notes يعني يدون ملاحظات. He stopped space fast food because it's unhealthy. طبعا يبقى stopped eating يعني هو توقف عن أكل الطعام السريع لأنه غير صحي. He died space a lung disease. عايز أقول بسبب يبقى he died because of. طبعا because of يعني بسبب. We should try to space the right choice. طبعا to try to make the right choice ان احنا نتخذ الاختيار الصحيح او نعمل الاختيار الصحيح. The surgeon الجراح space a successful operation يبقى did a successful operation. يبقى هنا طبعا الطبيب قلنا did an operation او do an operation، لكن بالنسبة للمريض او have an operation. احمد space in his final exams. طبعا هنا جايب لي in يبقى اقول succeeded in. تمام. when I see a fire I should ask طبعا firefighters اللي هم رجال الاطفاء for help. The basketball team are very they have won all their games this year. يبقى اقول عليهم ان هم ناجحين. كلمة ناجح طبعا يعني successful. كلمة successful يعني ناجح. I space think you should try this. يبقى I really think انا بعتقد حقا او فعلا ان انت لازم تجرب ده يبقى I really think. I met my cousin on my way to the supermarket يعني في طريقي للسوبر ماركت. on my way to the supermarket. بنشوف عندنا الجرامر. expressing certainty and uncertainty in the past. التعبير عن التأكد وعدم التأكد في الماضي. طبعا احنا كنا خدنا في المضارع التأكد وعدم التأكد باستخدام must be و might be و can't be. النهارده بناخدهم بس في الباست في الماضي. أول حاجة عندنا might have والتصريف الثالث للفعل. طبعا دي بنستخدمها عشان نعبر عن الاحتمالية أو عدم التأكد من حدوث الشيء في الماضي. يبقى to express possibility يعني احتمالية الشيء، أو uncertainty عدم التأكد منه in the past يعني في الماضي. زي ما اجي اقول لك مثلا علي's arm hurts. ذراع علي بيؤلمه. he might have broken it. هو ربما يكون كسره. طبعا هنا might have والتصريف الثالث. I might have seen this film. I can't remember. أنا ربما أكون شفت الفيلم ده أنا مش متأكد. تمام. يبقى might have والتصريف الثالث. وطبعا might have والتصريف الثالث ممكن تيجي مع الكلمات الآتية طبعا اللي هي ما أقول لك مثلا I am not sure أو I am not certain أو أقول لك perhaps أو أقول لك possible أو أقول لك probable أو uncertain أو likely أو I don't know أو I don't think أو I have no idea. كل دي بتستخدمها عشان نعبر عن الاحتمالية أو عن عدم التأكد من حدوث الشيء. يجيب لي مثلا مثال هنا بيقول لي it's possible that ندى took my pen. طبعا هنا هستخدم طبعا طالما عندي كلمة possible يعني محتمل بستخدم ايه might. اقول لك هنا ندى might have taken my pen. او مثال تاني بقول لك مثلا I am not sure that احمد visited the pyramids. طبعا يبقى احمد might have visited the pyramids. يبقى هنا عندي possible وعندي not sure طبعا استخدمناها، فقلنا هنا ان في احتمال فاستخدمنا هنا معاها might have والتصريف الثالث للفعل. كمان ملاحظة عندنا بيقول لك ان احنا ممكن نستخدم may او could بدلا من might. زي ما اقول لك مثلا سلمى could have done the shopping. I am not sure. انا مش متأكد. هي ربما تكون عملت الشوبينج التسوق. تاني حاجة عندنا هنا must have والتصريف الثالث للفعل. طبعا دي بستخدمها في حالة التأكد من حدوث الشيء في الماضي. to express certainty in the past عشان أعبر عن تأكد من حدوث الشيء في الماضي.
زي ما اقول لك مثلا there is no train in Omar's village، يعني مفيش قطر في القرية بتاعت عمر. he must have taken the bus، هو اكيد اخد الباص. طبعا must have والتصريف الثالث للفعل. I must have left my notebook at home، نفس الكلام هنا. طبعا هنا بستخدم must have والتصريف الثالث عشان اعبر عن التأكد من حدوث الشيء في الماضي. وطبعا دي برضو ممكن تيجي مع بعض الكلمات، زي ما اقولك مثلا I feel sure او certain او certainly او surely او definitely، كلها كلمات او تعبيرات بتعبر عن التأكد من حدوث الشيء في الباست او في الماضي. زي ما اقولك هنا I feel sure that آية took my camera، يبقى هو ممكن اقول هنا آية must have taken my camera. او اقول لك مثلا I am sure that my father forgot his keys، طبعا يبقى my father must have forgotten his keys. يبقى هنا بستخدم must have والتصريف التالت للفعل في حالة التأكد من حدوث الشيء في الماضي. طب افرض انا متأكد بس من عدم حدوث الشيء، هنا في الحالة ديت ممكن استخدم can't have والتصريف التالت. يبقى can't have والتصريف التالت بستخدمها عشان اعبر عن التأكد من عدم حدوث الشيء في الماضي. زي ما اقول لك مثلا it's impossible that عمر ate the cake، مستحيل ان هو يكون اكل الكيك. يبقى عمر can't have eaten the cake، يبقى can't have والتصريف التالت للفعل. تالت حاجة بنعرفها مع بعض عندنا هنا should و shouldn't have والتصريف التالت. طبعا دي بنستخدمها عشان نعبر او نعطي توصيات خاصة بالماضي، او عشان نعبر عن ندمنا على حدوث شيء في الماضي. يبقى هنا to express recommendations توصيات or regret او الندم in the past في الماضي. زي ما اقولك مثلا you should have got up early the train has already left the station. انت كان ينبغي ان انت تصحى مبكرا، طبعا القطار هنا تحرك او غادر المحطة. You shouldn't have gone to bed late last night now you are very tired. انت ما كانش ينبغي عليك ان انت تنام متأخر او تذهب للفراش متأخرا الليلة الماضية، انت دلوقتي متعب او تشعر بالتعب. يبقى هنا عشان اعبر عن توصيات او اعبر عن الندم على حدوث شيء في الباست في الماضي، بستخدم هنا should و shouldn't have والتصريف الثالث للفعل. طبعا هنا بقول لك ندى didn't do her homework، تمام. يبقى انا ممكن اقول ندى should have done her homework. I bought an old car but I regret it، يبقى I shouldn't have bought an old car. طيب في حالة بقى النصيحة في المضارع، طبعا نفتكر مع بعض ان احنا بنستخدم ايه should و shouldn't والverb في infinitive. زي ما اجي اقول لك مثلا you should study hard، او اقول لك you shouldn't eat too many sweets. يبقى في هنا لما اجي اعبر عن الادفايس او النصيحة في البريزنت بستخدم ايه should و shouldn't والinfinitive. لكن لما اقول لك should و shouldn't have والتصريف التالت بستخدمها عشان اعبر عن الريكومنديشنز التوصيات او الريجريت اللي هو الندم في الباست يعني في الماضي. عندنا هنا exercise على الجرامر، بيقول لي هنا rewrite the following using the words in brackets to give the same meaning. Number 1 I tried the fish at the restaurant but I regret it. ويقول لي هنا استخدم لي shouldn't، يبقى اقول هنا I shouldn't have tried the fish at the restaurant. Amar's arm hurts perhaps he broke it. بيقول لي استخدم لي might، طبعا يبقى Amar's arm hurts he might have broken it. Sammy was cold last night he wore a coat. بيقول لي استخدم لي must، يبقى Sammy must have been cold last night he wore a coat. طبعا هنا been اللي هو التصريف الثالث من was. It's not possible that you saw Mona yesterday she is in Paris. بيقول لي استخدم لي هنا can't، يبقى you can't have seen Mona yesterday she is in Paris. The old man ate too much fat. بيقول لي استخدم لي shouldn't، يبقى هنا the old man shouldn't have eaten too much fat. Noha didn't do her homework. بيقول لي استخدم لي should، يبقى Noha should have done her homework. I am sure that I left the key at home. بيقول لي استخدم لي هنا have، يبقى I must have left the key at home. Number 8 Ahmed can't find his book perhaps he lost it on his way home. بيقول لي استخدم لي هنا might، يبقى اقول هنا أحمد can't find his book he might have lost it on his way home. Nawal fell asleep on the bus home I am sure she was tired. بيقول استخدم لي هنا must، يبقى هنا Nawal fell asleep on the bus home she must have been tired. I can't remember if I saw that film or not. يبقى طبعا هنا بيقول استخدم لي might، يبقى I might have seen that film. طب عندي سؤال تاني هنا بيقول لي choose the correct answer. Number 1 Jasmine looks happy she space have done well in the exam. طبعا هنا looks happy يبقى she must have done well in the exams. He might have space by bus، طبعا هنا التصريف التالت يبقى traveled. If you wanted to stay in that hotel you space have booked before، يبقى
you should have. طبعا هنا بعمل لك ايه؟ regret. Lucy space have gone to the concert but we aren't sure يبقى هقول هنا طبعا ايه؟ might. Nobody answered the phone at the clinic. It space have closed early يبقى it might have closed early. I space have revised more for my exams. I think I will fail. طبعا هنا يبقى هنا بعبر عن regret، يبقى هنا اقول I should have revised. I space have bought bread but I didn't know we didn't need it. طبعا ما كنتش عارف ان احنا ما كناش محتاجينه، يبقى احنا هنا هنستخدم ايه؟ shouldn't. تمام، يبقى I shouldn't have bought bread. بنشوف مع بعض language functions عندنا. expressing past recommendations. طبعا في الحالة ديت هنا بستخدم I think you should have والتصريف التالت، او you shouldn't have والتصريف التالت. زي ما اقول لك مثلا I think you should have tried the pizza last night، او you shouldn't have drank so much coffee yesterday. كمان explaining a choice in the past. زي ما اقول لك هنا طبعا بستخدم هنا I really didn't want to والinfinitive، او I wasn't interested thanks يعني انا ما كنتش مهتم شكرا. I really didn't want to eat pizza it's not healthy. وعندنا expressing regret in the past لما اعبر عن الندم على حدوث شيء في الماضي طبعا هنا فبستخدم ايه؟ I really shouldn't have والتصريف التالت. I really shouldn't have tried the cigarette because it's very dangerous. بنشوف هنا exercise. طبعا هنا بالنسبة للsituations write what would you say in each of the following situations. Number 1 your brother did badly in the exam. طبعا هنا يبقى اقول ايه؟ I think you should have revised well before the exam. You ate too much and felt full. express regret. يبقى I really shouldn't have eaten too much because I felt full. You smoked a cigarette and now you feel ill. You regret it. يبقى I really shouldn't have smoked a cigarette. Number 4 your friend wanted to persuade you to try cigarettes. طبعا هنا يبقى الانسر I want to try it. It damages my lungs. Someone asks you if something is psychological. Is it to do with your brain or your body? طبعا يبقى الانسر it's to do with your brain. You don't want to try coffee. Give a reason. Coffee makes me stay up too late. You were recommended going to the cinema last night. You don't like going to cinemas. يبقى الانسر هنا I really didn't want to go to the cinema last night. I wasn't interested thanks. You ate a lot of sweets and now you feel ill. You regret it. يبقى I really shouldn't eat a lot of sweets. A friend stay up late as he drank much coffee. Make past recommendation. طبعا يبقى هنا you shouldn't have drunk much coffee. Your friend recommended eating pizza. You didn't want that. I really didn't want to eat pizza. I wasn't interested thanks. طبعا في النهاية تكونوا استفدتوا معانا، واعتذر لكم مرة تانية على التأخير طبعا، واتمنى لكم التوفيق من عند ربنا ان شاء الله. كان معاكم مستر احمد ابراهيم، سلسلة Charming in English. ما تنسوش طبعا تعملوا لنا فولو وشير ولايك وتعملوا لنا سبسكرايب على قناتنا على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.